السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة حروب وخرائط. واليوم نتكلم عن الأزمة الصينية التايوانية، وخصوصا بعد الزيارة التي قامت بها رئيسة مجلس النواب الأمريكي نانسي بيلوسي لجزيرة تايوان. حصلت هناك تطورات خطيرة جدا ممكن أن تؤدي إلى نشوب حرب ما بين تايوان والصين، وبنفس الوقت ما بين الولايات المتحدة التي تدعم تايوان ضد الصين. ما هي جذور هذه الأزمة في جزيرة تايوان؟ وماذا بعد زيارة بيلوسي التي زارت هذه الجزيرة قبل أيام، وحصلت هناك تطورات خطيرة وتهديدات من قبل الصين للرد على هذه الزيارة. إذن الصين تتوعد بالرد على زيارة بيلوسي لجزيرة تايوان. ما هي سيناريوهات الرد الصيني على هذه الزيارة تجاه جزيرة تايوان؟ كل ذلك سنناقشه إن شاء الله خلال هذه الدقائق. أولا نلقي نظرة سريعة على تاريخ هذه الجزيرة. هذه الجزيرة التي استوطنها شعب الهان وهو الشعب الصيني في القرن السابع عشر الميلادي، وبذلك أصبحت جزء من الإمبراطورية الصينية. في عام 1895 اليابان أو الإمبراطورية اليابانية تسيطر على جزيرة تايوان، وبقيت مسيطرة عليها حتى عام 1945 عندما استسلمت اليابان في الحرب العالمية الثانية وانسحبت من هذه الجزيرة. ولكن بعد انسحاب اليابان وسيطرة القوميين الصينيين وتأسيس الجمهورية الصينية، بدأ هناك نزاعا أو حربا أهلية ما بين القوميين الصينيين والحزب الشيوعي الصيني أو قوات الحزب الشيوعي الصيني التي تمكنت من السيطرة على كامل الصين، وطردت القوات القومية الصينية إلى جزيرة تايوان. إذن في عام 1949 خسارة القوميين الصينيين أمام الشيوعيين والانسحاب إلى جزيرة تايوان، وبذلك بدأت أزمة هذه الجزيرة ما بين القوات الصينية والقوات الصينيين القوميين الذين اتخذوا من جزيرة تايوان مقرا لهم. وبدأت الولايات المتحدة تدعم القوميين الصينيين أو ما تسمى بجمهورية الصين أو الصين تايبي، وتدعمها ضد القوات الصينية الشيوعية أو القوات الشعبية أو الجيش التحرير الشعبي الصيني، وذلك بسبب أهمية هذه الجزيرة وكذلك وجود مضيق تايوان الذي تمر من خلاله حوالي ثلث الطاقة العالمية. لذلك تعتبر هذه الجزيرة ذات أهمية استراتيجية، إضافة إلى الصناعات المتطورة فيها وخاصة فيما يخص رقائق الحاسبات أو الكمبيوترات. ما هي السيناريوهات الصينية المتوقعة ضد تايوان بعد زيارة نانسي؟ السيناريو الأول هو محاصرة الجزر القريبة، بالإضافة إلى جزيرة تايوان هناك جزر صغيرة محادثة للسواحل الصينية من الممكن أن تحاصرها القوات الصينية، وتنتظر بعد ذلك ردود أفعال تايوان أو الولايات المتحدة من أجل السيطرة الكاملة عليها. إذن السيناريو الأول هو محاصرة القوات الأوكرانية المتواجدة في الجزر القريبة من السواحل الصينية، وأهمها جزيرة كينمين. السيناريو الثاني هو إغلاق الأجواء والمياه التايوانية من خلال فرض حظر جوي على الجزيرة، وكذلك فرض حصار بحري حول الجزيرة تمنع دخول أو تحليق الطائرات فوق هذه الجزيرة. ولكن هذا الخيار خطر جدا بسبب الدعم الأمريكي الذي يعتبر أي خطوة داخل جزيرة تايوان اعتداء، لأن هناك معاهدة دفاع مشترك ما بين الصين تايبي أو تايوان والولايات المتحدة. لذلك نستبعد هذا الخيار. والخيار الآخر أو الثالث هو توجيه ضربات جوية وصاروخية شاملة للجزيرة من قبل القوات الصينية، وأهمها الصواريخ البالستية، مستهدفة بذلك القواعد العسكرية والمطارات
والمدن المهمة والمناطق الصناعية وعقد المواصلات، وإضافة إلى المراكز الاتصالات المهمة في الجزيرة. وقد تبدأ بعمليات قصف صاروخي تجاه هذه المناطق المهمة داخل الجزيرة. إضافة ممكن أن توجه ضربات جوية للأهداف المهمة في الجزيرة، وبذلك تفقد الجزيرة أهدافا حيوية وبناها التحتية، وبذلك تتمكن الصين أو تطالب تايوان بالرضوخ لمطالبها بالتوحد مع الصين. ولكن هل سوف تقف تايوان وكذلك الولايات المتحدة مكتوفة الأيدي تجاه هذه الضربات؟ هناك احتمال آخر أو سيناريو أكثر خطورة، ألا وهو الاجتياح الشامل للجزيرة. يبدأ هذا الاجتياح أولا بعملية إنزال جوي في المناطق المهمة والحيوية والمسيطرة في جزيرة تايوان، وبعد ذلك تبدأ عملية إنزال بحري على السواحل المهمة، إضافة إلى إرسال سفن إلى المنطقة الشرقية من تايوان القريبة من المحيط الهادي لمنع أي تدخل للبحرية الأمريكي، وخصوصا الأسطول الأمريكي المتواجد في المحيط الهادي. وبعد ذلك ممكن أن تبدأ عملية السيطرة على الجزيرة بشكل كامل بعملية شاملة من خلال عمليات الإنزال في هذه الجزيرة. الخيار الخامس هو السيطرة على الجزر المهمة القريبة من الساحل الصيني، وهذا خيار ممكن التنفيذ، وأيضا ممكن أن لا يصعد إلى حرب كبرى ما بين الصين والولايات المتحدة أو مع تايوان، لأن هذه الجزر قريبة جدا من الساحل، وأيضا من خلاله تتمكن القوات الصينية من اختبار ردود أفعال تايوان وكذلك الولايات المتحدة. لذلك نرجح أن يكون رد فعل الصين تجاه زيارة تايوان قد يكون السيطرة على إحدى هذه الجزر وأمها جزيرة كيمن، أو مجرد القيام بمناورات حول هذه الجزيرة، أو في منطقة مضيق تايوان، أو في بحر الصين الشرقي، أو في بحر الصين الجنوبي إلى الجنوب من هذا المضيق. تبدأ عملية السيطرة على هذه الجزيرة بإرسال سفن بحرية لإحاطة هذه الجزيرة وتطويقها ومنع أي إمدادات قد تصل لها من الجزيرة الأم جزيرة تايوان. وفيما لو أتت أي إمدادات سوف تتصدى لها المدفعية الصينية وكذلك المدفعية الصاروخية أو السفن التي تتواجد إلى الشرق من جزيرة كيمن وتدمر أي إمدادات تصل إلى هذه الجزيرة. وبعد ذلك تبدأ عملية السيطرة على الجزيرة أو تطويقها وإجبار القوات التايوانية المتواجدة في هذه الجزيرة على الاستسلام أو الانسحاب من هذه الجزيرة. وأيضا ممكن أن تكون هناك ضربات جوية ودوريات قتالية جوية فوق مضيق تايوان وفوق هذه الجزر المهمة. إذن فيما لو سيطرت الصين على جزيرة كنمن فإنها بذلك سوف تتمكن أيضا من السيطرة على أجزاء كبيرة من مضيق تايوان، وبذلك تهدد الملاحة في هذه المنطقة، وهذا الذي قد يعتبر ذريعة أو تتخذه الولايات المتحدة ذريعة من أجل التدخل في هذه المنطقة، أو من الممكن أن لا تتدخل ومجرد فرض عقوبات اقتصادية على الصين أو توجيه ضربات جوية عن طريق القوات التايوانية بعد أن تزودها بأسلحة وصواريخ مهمة كما تفعل ذلك الآن في أوكرانيا دون أن تتدخل مباشرة. إذن هل سينفذ السيناريو الأوكراني في تايوان وفقط سوف يكون التدخل الأمريكي مجرد دعم لتايوان من خلال الأسلحة والدعم المالي؟ ما الذي سيجري في الأزمة التايوانية مع الصين فيما لو قامت الصين بتنفيذ تهديداتها بعد زيارة بيلوسي؟ ما الذي سيجري ما بين الصين وتايوان؟ كل ذلك ممكن أن نعرفه في الأيام أو الأسابيع القليلة المقبلة إن شاء الله. في الختام لا تنسوا دعمكم للقناة من أجل أن يصلكم كل ما هو جديد في الأزمة الصينية التايوانية من خلال قناة حروب وخرائط. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.